السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما في قناة نجاحكم في le module gestion de la relation client. Alors سبق وشفنا les parties théoriques ديال la GRC, le client, خدمنا un exercice في la valeur client, شفنا أيضا la fidélisation du client, la segmentation par la loi de Pareto, la méthode ABC et la loi أو la méthode RFM وخدمنا فيهم un exercice. ايضا شفنا لا بارتي ديال لو تريتمون دي ريكلاماسيون. باش تشوفوا جميع هاد الفيديوهات اللي سبقوا درنا راه كنخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون ديال البلاي ليست، غير كليكيو عليه غادي يعطيكم جميع الفيديوهات وبالترتيب. اليوم حنا في لا بارتي الاخيره ديال لا جيستيون ريلاسيون كليون، هي لا جي ار سي ا ديستانس. دونك نبداو لو كور ديالنا. GRC à distance هي كنجيري لا ريلاسيون مع لو كليون ديالي عن بعد، سوا بار تليفون او لا بار كوريي. لو كوريي ممكن يكون ان كوريي الكترونيك يعني سور انترنت، او لا كوريي بوستال غنصيفط ليه اون لتر دوميسيل ديالو. دونك غنبداو بالتليفون من بعد نشوفو لو كوريي الكترونيك. لو تليفون il faut choisir un dialogue ouvert et conjugué au présent. Faire parler le client et s'intéresser de lui, gagner sa confiance et gagner du temps. خاصني نختار واحد ديالوغ يكون سهل منفتح ويكون كونجوغي غير في لو بريزون باش نسامبليفي الهضره ديالتي. نخلي لو كليون يدوي، يعني نعطيه الحق انه يدير ليكسبريسيون. ايضا نبين ليه انني راه مهتم بيه ونربح لا كونفيونس ديالته او ميم طون نربح الوقت. دونك هذا كان واحد لانتروداكسيون كيفاش خاصني نجيري ان ابل تليفونيك. هادو هما لي باز. دابا غادي نشوفوا لي زيتاب دو كونتاكت تليفونيك، يعني المراحل اللي كندوزو منها ملي كنكونتاكتي ان كليون ولا ملي كليون كيكونتاكتيني. Alors أول حاجة هي la présentation et questionnement du client. Donc أول شيء خصني نتبريزونطا. Bonjour, je suis X de l'entreprise Y. Voilà، هنا درت salutation هي bonjour، قدمت ليه راسي شكون أنا وقدمت ليه الشركة اللي كنغوبريزونطيها. من بعد كندوز لو questionnement، يعني كنسول هذاك لو كليون إلا كان هو معيط ليا كنسولو مثلا على لا raison d'appel، شنو ممكن نعاونو. لي كيستيون كتكون question fermée أو la question ouverte، question alternative. Pour la question fermée, il y aura une réponse binaire. Donc ملي غنسولو question fermée يعني لا، راه réponse binaire يعني فيها جوج ديال الاجابات. هاد لا ريبونس هادي elle est précise، يعني واضحه. غادي يقول لي يا نو راه هي نو. مي elle limite la capacité d'expression du client. هنا بحال عطيتكم لافونتاج و لانكونفينيون ديال هاد الكيسيون هادي. هي راه بريسيز، الكليون يعطيني ريبونس واضحه، ولكن تقدر الكليون يحس بها انها ديك الكيسيون كتليميتي باش يعبر على لا في ديالو. اذا هذه هي لا كيسيون فيرمي. لا كيسيون اوفرت valorise le client. ملي كنقول client, vous pouvez me parler de votre expérience avec nous, là vous pouvez me parler de vos préférences. راه كنعطيه الحق باش يدوي بزاف. دونك الكليون كيحس براسو valorisé، mais il y a le risque d'être loin du sujet de contact. نقدر انا نكون سولته على واحد المعلومه هو الكليون غادي يخرج ليا من السوجي ديال الكونتاكت ديالي، سكيفي غادي نضيع الوقت بزاف معاه. ايضا كاينه لا كيستيون alternative، يعني كتعطيني لو شوا. كنقول ليه vous préférez prendre un téléphone portable ou un téléphone fixe. دونك هو يقول لي soit le fixe soit le portable. هاد لا كيسيون هادي كتمكنني انني نتجنب لو ريفو دو كليون. ملي غنقول ليه واش بغيتي هادي ولا هادي راه يقول لي وحده فيهم، ولكن قلت ليه واش بغيتي تشري من عندنا يقدر يقول لي لا. يلعب على لا بسيكولوجي ديال هذاك لو كليون. اذا هنا حنا دائما في لا بروميير ايتاب ديال الكونتاكت تليفونيك اللي هي لا بريزونطاسيون اي كيسيونمون دو كليون. من بعدها ليتاب سويفونت سي لا ريفورمولاسيون. مني مثلا لو كليون كيجاوبني اولا كيقول لي لا كيسيون ديالتو جو دوا ريفورمولي. مثلا واحد لو كليون عيط للسيرفيس كليون ديال واحد لونتربريز، قال لنا بغيت نريزيلي لو كونطرا ديالي وبغيت نعرف لي فري دو ريزيلياسيون وكيفاش ندير واحد اوتر ابونمون. حنا مثلا الشركه ديال لي زابونمون تليفونيك، انا كشخص اللي معيط ليا الكليون خصني نغوفورمولي نقول ليه est-ce que votre demande était par rapport à la résiliation de votre abonnement chez nous et les frais de résiliation. Également, vous souhaitez acheter un autre abonnement. Donc هنا كنغوفورمولي لا دوموند ديال لو كليون، وفي لا ريفورمولاسيون براسها نقدر نعطيه لا سوليوشن اولا نتريتي مع داك لو كليون لا دوموند ديالتو. ابري جو تريت لي زوبجيكسيون. مثلا لو كليون قال لي الثمن ديال لابونمون الثاني راه غالي بزاف، جو دوا تريتي هذيك لوبجيكسيون ديالتو. ابري اون دوا كونكلور. الا مثلا هذاك الكليون شرا من عندي غنقول ليه
on résume votre commande. Vous avez acheté chez nous un abonnement ديال 150 dirhams. Voilà, je valide la commande. هذه بحال كتريزومي شنو درتو في هذاك لابيل. Après كاينه la prise de congé. Il y a au revoir, passez une bonne journée, à tout à l'heure. Donc هنا هادو هما les étapes du contact téléphonique. دابا غادي نشوفوا كيفاش خاص يكون هذاك الكونتاكت تليفونيك. كنسميوهم هنا les 4 C. Donc la personne اللي غادي تعيط لهذاك الكليون او اللي غادي يعيط لها الكليون خاصها تكون كلير، تكون واضحه، لان الكليون باغ تليفون ما غاديش نبقى انا ندوي معاه بغموض، مازال فاس فاس نقدر نوضح ليه، ولكن باغ تليفون خاصني نكون معاه كلير، courtois يعني محترم، وكنستعمل دي فورمول دو بوليتيس، كونسي يعني ما قل ودل، تكون لا ريبونس ديالتي قصيره ولكن افيكاس، اي كونكري يعني نكون واقعي، ماشي نقول للكليون شي حاجه اللي ما كايناش، نكون كونكري وواضح. دابا غادي نشوفوا comment traiter un client mécontent. هاد لا بارتي هادي كتشبه واحد شويه لا بارتي اللي شفنا في تريتمون دو ريكلاماسيون، surtout comment répondre oralement à une réclamation. غير هنا في السؤال في الامتحان الا قالك مثلا comment répondre oralement à une réclamation غادي نديرو داكشي اللي شفنا في الفيديو ديال تريتمون دو ريكلاماسيون. الا قالوا لي comment retenir un client mécontent غنستعملوا هاد المراحل اللي عندي هنايا. مي قبل ما غادي ندوزو comment retenir un client mécontent غادي نشوفوا les enjeux اولا les défis، شنو هما التحديات اللي عند هذيك لا بيرسون اللي كتريتي un client mécontent. كاين un défi réactif يعني la réaction ديالتي vis-à-vis هذاك الكليون. Je dois savoir canaliser le stress du client. Donc خاصني نعرف كيفاش نكاناليزي. شنو هي كاناليزي؟ يعني نخلي داك لو ستريس دو كليون ما يبقاش غادي وكيكبر، نحاول نخليه غادي حتى ما يبقاش. دونك هادي سي اون رياكسيون، خاصني نتادابتا للرياكسيون ديال الكليون ونكاناليزي لو ستريس ديالو. كاين ان ديفي افيكتيف، خاصني نكون عندي واحد لافيكسيون، واحد العاطفه تجاه هذاك الكليون. كاين ان ديفي كوغنيتيف، اناليزي لا سيتوياسيون اي بروبوزي دي سوليوشن. هنا كاينين 3 ديال التحديات خاصنا نديرهم كاملين في دقه واحده. دونك نكون رياكتيف يعني نحاول نقص من ستريس ديال الكليون، نكون افيكتيف ندير لا كومباسيون. ابري خاصني نحلل لا سيتوياسيون ديال الكليون ونلقى ليه سوليوشن، لانه هو معيط على قبل هذيك لا سوليوشن. دونك هادو بحال لي ديفي اللي عند لا بيرسون اللي كتريتي لي ريكلاماسيون. دابا غادي نشوفوا comment retenir un client mécontent، يعني كيفاش غادي نستقبل هذاك الكليون اللي كيكون mécontent. اول حاجه هي laissez-le s'exprimer et le compatir. هذه سبق وقلناها في التريتمون دو ريكلاماسيون. كليون ميكونطون خاصنا نخليوه يعبر وخاصنا نسمعوا ليه، اي اون دوا لو كومباتير، خاصنا نتعاطفوا معاه ونبينوا ليه التعاطف ديالنا معاه. faire exprimer le client au sujet de sa réclamation. واخا هو ديجا دار اون اكسبريسيون وعبر لي على المشكل ديالو، خاصني نزيد نخليه اكسبريمي بلوس، لان مثلا انت ملي كيكون عندك شي مشكل وكتحكيه لواحد الشخص وهذاك الشخص كيبان لك كيسولك وكيدوموندي بلوس دانفورماسيون، كتقول هذاك الشخص راه مهتم بيا. سي لا ميم شوز في تريتمون ديال ان كليون ميكونطون. également il faut noter les réponses pour montrer que la réclamation est prise او سيريو. يعني هذاك الكليون كيقول لي انا عندي هذا المشكل وعندي هذا وعندي هذا، خاصني نبان ليه انني راه مهتم بهذوك لي ريبونس اللي كيعطيوني، نوطيهم باش تبان لي انا الريكلاماسيون ديالته ماشي غير كنسمعوا ليه وصافي غنقولوا ليه بسلامه، خصنا ناخذوها بعين الاعتبار. ensuite il faut explorer l'attente du client. ملي كيعبر ليا، ملي كنوطي لي ريبونس ديالو، خاصني نعرف شنو هو الرغبه ديالته بالضبط. ملي ان كليون كيعيط لك ميكونطون ما كتعرفوش شنو باغي، واش باغي ان رومبورسمون، واش باغي هو كاريمون يريزيدي لو كونطرا معانا. هنا خاصني نعرف هذاك الكليون شنو باغي، لان كاينين دي سوليوشن. وي كل ريكلاماسيون عندها دي سوليوشن وغالبا كيكونوا بزاف ديال لي سوليوشن، ولكن خاصني نعرف هذاك الكليون شنو هي لا سوليوشن اللي غادي تناسبو. اي جو دوا مونغاجي بيرسونيلمون بور تريتي لا ريكلاماسيون، يعني خصني نلتزم مع داك الكليون باسمي وباسم الشركه ان الريكلاماسيون ديالته يعني الشكوى ديالته غادي تريطا وغادي نلقاو ليها اون سوليوشن. tenir le client informé des solutions et le remercier. مثلا هذيك المشكل اللي عند الكليون الحل ديالو كاين سور بلاص، ممكن ديروا معاه غير بار تليفون. دونك هنا غتقول ليه فوالا هو الحل اللي لقينا ليك. الا كان داك الحل مثلا واحد الكليون خسرات ليه واحد لا ماشين وغادي خصنا نصيفطوا ليه ان تكنيسيان، راه الحل ما غاديش يكون انستانتاني، غادي يكون حتى من بعد. نقول ليه راه الحل غادي يكون ملي غادي يجي عندك التكنيسيان وغيصاوب لك لا ماشين. ou je dois le remercier tout d'abord pour sa compréhension وهذاك الكليون عيط لينا وتقاسم معنا لا ريكلاماسيون ديالته. دونك هنا هادو هما لي زيتاب اللي غنتبعوهم pour retenir un client mécontent. دونك دابا غادي ندوزو لو بلان دابيل ايمي. لابيل ايمي يعني حنا كنعيطوا لو كليون، هنا كتكون غالبا في لا بروسبكسيون او في لا فونت. هاد لو بلان كنسميوه كروك، كل حرف عنده واحد المعنى. سي هي كونتاكت،
Donc أول حاجة في l'appel émis je dois contacter le client يعني كنكونتاكتيه كندير la présentation. R c'est la raison d'appel يعني كنقول ليه علاش أنا معيط ليك. Ou l'objectif du vendeur. Prise de rendez-vous. خصني ندير l'objectif ديالي لأنني ملي كنكون معيط كيكون عندي un objectif. Soit pour faire la prospection de nouveaux clients, soit pour proposer aux clients d'autres offres. Donc هذا هو l'objectif ديال le vendeur. من بعد كاينة la conclusion اللي فيها la reformulation ديال situation وأيضا la prise de congé. دابا غادي ندوزو باش نتعرفوا على واحد لوتي اللي كتخدم به GRC اللي هما les centres d'appel. Ce sont des postes de travail téléphoniques destinés à des actions de télémarketing. هما واحد لي بوست دو ترافاي تليفونيك يعني كنخدموا باغ تليفون اللي كيكونوا موجهين لدي زاكسيون تيليماركتينغ يعني بحال كندير الماركتينغ باغ تليفون في لي سونتر دابيل كاينين لي زابيل اونطرون يعني اتصالات الوارده يعني الكليون اللي كيعيط لينا بور اون اسيستانس يعني باش ياخذ واحد المعلومه ولا باش ناسيستيو باش يستافد من واحد لوفر وكاينين ايضا لي زابيل سورتون يعني حنا كنعيطوا للكليون وكيكون الهدف من هذا زابيل هي لا بروسبكسيون يعني نقلب على دو نوفو كليون او لا نبيع لي كليون اللي ديجا كانوا عندي او لا دي بروسبي. دابا غادي نشوفوا لو كوريي وغادي نركزوا اكثر على لو كوريي الكترونيك يعني par email. دونك هنا غادي نشوفوا غير لي ريغل دو ريوسيت دو ميلينغ. دونك هنا كندوي سورتو على لي زيميل اللي حنا كنصيفطوهم للكليون باش نديروا ليه اون بروبوزيسيون كوميرسيال. دونك il faut connaître l'offre commerciale. خاصني نعرف هذيك لوفر اللي انا غادي نقدمها للكليون ونعرف لي زوبجيكتيف يعني شنو خصني نحقق مع داك الكليون شنو خصني نبيع ليه شحال خصني نبيع ليه اي لا سيبل اللي هو هذاك الكليون خصني نعرف عليه مجموعه ديال المعلومات. لا دوزيام ريغل هي اون فراز par idée يعني ليدي كنشرحها في فراز وحده و اون ايدي بار فراز. دونك هادشي راه كيعني نفس الحاجه يعني ايدي وحده كنديرها في فراز ما يمكنش اون ايدي نديرها في دو فراز خصني ندوي عليها في اون فراز وندوز لايدي اخرى. il faut être précis et concret. لو كليون بغيت ندير ليه اون بروبوزيسيون كوميرسيال ما غنصيفطش ليه واحد لو تكست كبير اللي ما غاديش يقراه خصني نمشي ديريكت او بوت ونكون واقعي يعني كونكري. imager le langage. دونك الكليون الا ما كانش كيشوف واحد البرودوي قدام عينيه راه غادي صعيبه باش يشريه. دونك هنا خصني داك اللونغاج اللي انا غادي ندوي مع الكليون يكون ايماجي بحال كنعطي واحد الصوره للكليون على داك البرودوي غير باغ ايكري. داكوغ. Il faut également utiliser les mots magiques باش ناتيري ان كليون خصني نستعمل quelques mots magiques بحال مثلا gratuit nouveau cadeau. دونك حنا غير الا بانت لينا اون اوفر فيها gratuit ولا كادو راه كنكليكيو عليها وكنقلبوا وكنقراو عليها اكثر. دونك هاد لي مو ماجيك كيخليو الكليون يشوف هذاك لو ميل ديالك. دونك هنا شفنا لي ريغل دو ريوسيت دو ميلينغ هي الحاجه الوحيده اللي غادي نشوفوها في لو كوريي وهكا غادي نكونوا سالينا الموديول كامل ديال لا جي ار سي. الا لاحظتوا راه موديول سهل بزاف خصني غير نحفظ لا بارتي تيوريك ونخدم لي زيكزارسيس في لا بارتي براتيك. دونك لا بارتي براتيك فيها دي زيكزارسيس في لا فالور كليون يعني خصني نحدد لو كو داكيزيسيون لو كو دو فيديليزاسيون ونحدد لا ال تي في. كاينين ايضا لي زيكزارسيس براتيك في لا سيغمونطاسيون لوا دو باريتو لا ميثود ا بي سي او لا ميثود دو سكورينغ. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هذا الموديول. غتبقى لينا فيديو اخيره فيها لي ديفينيسيون المهمين اللي وردوا في هذا الموديول وكاو يتحطوا لنا في الامتحان نكونوا عارفينهم. ومن هنا الفيديو القادم كنتمنى لكم حظ موفق والى اللقاء.